شلون خلصتيها من الجني؟ حبيبتي غير جت وجلسات سويت لها 5 جلسات. شوفي باعي انت هواية يعني تماديتي بصراحة، لا جايتك ولا اعرفك ولا اكو جني ولا اكو هالموضوع ولا اني امن. وهنا العالم لك السجل، ها عيني اخذ رقمك من يخلص البرنامج. مو عالم روحاني؟ لا تقول العالم، مو اذا تقول عليك ما تعرف، اذا اقول العالم قال عليك كذابه. تقول الاستاذ. هسه انت بقيت بعد البنية الصغيرة بيها الجنيه الصغيرة، تقول ام بنتها؟ اي هسه طلعها من يمها بس. لا لا باعي ما تخافين، اقعدي لا تخافين، اقعدي لا تخافين. لا لا ابدا، خلينا نشوف ايش راح يطلع. اروح اقعدي بس، اقعدي لا تخافين، ايش راح يطلع. قاعدي لا تخافين. لا لا بس تقوم ارجع اني اروح البيت. لا خلينا نشوف الجني شنو راح يطلع. يلا يلا الشيخ، يلا طلع الجنيه الصغيرة. تعال اقول لك باعي انا حبقى يمك اشوف الجنيه الصغيرة. انا يلا لا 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 كمره يعني. قومي قومي تعال قومي يلا تحكي يلا. يريد يروح، اقعدي اقعدي راح يروح، هو راح يروح. انا اقعد تعال انا رجع روحي. راح اطلع حتى من هذا اللقاء. يلا يلا قول يا الله شيخ قعدي. معقولة هيك تخافين؟ بعد شلون جيتيني للبيت؟ اعالجك. ما ادري كنت نايمة. الاحمر واخر مني. يلا العفو. دايخه. هاي علي؟ لا ده يريد يروح. زعل. يقول انتم ما تصدقون بكلامي ولا عندكم ثقة ولا عندكم اي شيء. بس قعدي قعدي خليني اقرا عليك قعدي. انت يا شيخ بدك تروح. اخرجوا. انا طالعه. اخرجوا اخرجوا اخرجوا. يطلع الجن من عندنا منك. اخرجوا. وين بقى نص جنيه طلعت. السلام عليكم. سمعونا صوتي. مهزومه. نسأل كيفت صدقت العباس سمعونا صفقة ست. نورتينا ونورت البرنامج اليوم. ستنا الغالية شلون الصحة؟ شلون اخبارك؟ يسلمك الله يخليك. شلون زينة؟ تفضلي يمنا سمعونا صفقة. شكرا. الست سهاد انا قلت لها سهم. شكرا شكرا. ست سهاد الشمري المحللة السياسية، احلى صفقة الست سهاد. نورتينا. وين الشباب؟ زملاء الممثلين.